صباح الخير. النهاردة هنعمل وصفة سهلة جدا وبسيطة قوي. هنعمل دونة الفراخ أو حلقات الفراخ. هنعملها بطريقة سهلة جدا وبسيطة، وهنعمل جنبها صوص رهيب جدا. طعمه خطير قوي. مفيش أطفال مش بيحبوا الوجبات دي، تبقى سهلة ولذيذة بالنسبة لهم. ولو أول مرة تشوفوني، أنا اسمي حياة. متنسوش تشتركوا في القناة عشان تشوفوا كل وصفة جديدة بنزلها. يلا بينا نبدأ على طول. اول حاجه عندي زي 250 جرام من الفراخ. انا غسلتها وقطعتها مكعبات كده، فراخ صدور بقى او وراك اللي انتوا تحبوه. عندي هنا بطاطس متوسطه الحجم، سلقتها وقطعتها مكعبات بالشكل اللي انتوا شايفينه ده. وعندي كمان زي بصله صغيره قطعتها مكعبات، وزي فرع كده من البصل الاخضر، ومعلقه كبيره من البقسماط الناعم، واربع فصوص توم مفرومين، 4 كبار يعني. وهضيف كمان بقى البهارات اللي عندي، هو الفلفل الاسمر بس. الفلفل الاسود ضفت ربع معلقة، وضفت نص معلقة من الملح، وطبعا الملح على حسب الذوق، يعني في ناس تكتر او تزود براحتكم. وبس كده، دي كل المكونات بتاعتي. هجيب بقى الكبة بتاعتي اضيف كل المكونات دي في الكبة، علشان عايزاهم يتفرموا ناعم جدا. هنا بقى بعد ما اتفرم الخليط بيلزق قوي في الايد، شايفين قوامه. في بقى مرحلتين او طريقتين ان احنا نشكلهم حلقات ازاي. الطريقة السهلة بالنسبة لي اللي انا عملتها بالكيس الحلواني، ان انا ضفت فيه زي قمع كده مدور، ان هو يطلع لي شكل اسطواني بالشكل اللي انتوا شايفينه ده. وفي طريقة تانية، ان احنا ندهن ايدينا زيت كويس جدا، وناخد نشكل بقى القطع بتاعة الدونتس، ان احنا ناخد كل كورة ونفرغها من النص لحد ما يبقى عندنا دونتس، او تبقى عندنا حلقات كده. انا كان بالنسبة لي القمع اسهل ليا، فبعد ما اخدت كل كمية في القمع كده، انا بقى دلوقتي بحاول ان انا افرغ الهواء اللي في القمع، علشان خاطر لما اضغط كده الحلقات تطلع متساوية، ما يبقاش فيها حتة فراغ وحتة لأ. جبت بقى صينية عندي كده مسطحة، وضغطت على القمع لحد ما كون عندي شكل الحلقات كده باللي انتوا شايفينه ده. وبعد ما اخلص كل الكمية بتاعت الحلقات دي، هضيفها في الفريزر مدة ما تقلش عن ربع ساعة، او لحد ما تجمد عندي. ومع بال ما تجمد هنحضر بقى الصوص بتاعنا. في طاسة او حلة صغيرة هضيف زي مقدار 50 جرام من الحليب، ومعلقة صغيرة من الزبدة، ومعلقتين كبار من المايونيز، وهضيف كمان نص معلقة صغيرة من السكر، وهضيف 3 شرايح من الجبنة الشيدر اللي هو بيسيح، وهضيف كمان زي فصين كبار من الثوم المفروم. بس دي كل المقادير بتاعة الصوص بتاعنا، بسيط جدا، طعمه خطير جدا. يعني الناس اللي بتعشق او بتحب طعم الثوم في الاكل او الصوصات هتحبه جدا. هرفعه بقى على النار مدة حوالي دقيقة او دقيقتين بالظبط يعني. اول بس ما الجبنه تسيح عندي والمكونات بتاعتي تمتزج كده ويبقى ناعم كده، يبقى ده الصوص بتاعي. هنا بقى الدونت او الحلقات بتاعتي يعني انا خلاص اخدت الكميه اللي انا هقليها، ودي الكميه اللي انا بخزنها لايام الطوارئ او الايام السريعه. بتنجزني بقى جنب مكرونه، جنب رز اصفر. بالنسبه لي الحاجات دي بتبقى انجاز فعلا. شيلهم بقى في الفريزر. وعندي هنا طبق عشان نعمل تغليف الحلقات، ضفت فيه بيضتين ورشة فلفل اسود. وعندي طبق تاني فيه بقسماط. وادي الحلقات بتاعتي بعد ما جمدت. هجيب بقى الحلقة احطها في البيض بايد، وحلقة تانية قصدي الايد التانية هغلف بيها بقى بالبقسماط. يعني نحاول ان احنا نخلي ايد للبيض وايد للبقسماط عشان مش كل حاجة تكلكع. ومع بال ما اكون بخلص الكمية بتاعتي كلها، هكون محضرة زي مقلاية او طاسة سخنة كده فيها زيت،
ولحد ما الزيت يغلي عندي او يبقى يعني سخن المدة كفاية. اول ما انزل فيه الحلقات تعمل زي فقاقيع كده، فكده كويس جدا. وده يعني ده الوقت الكويس ان انا انزل فيه الحلقات بتاعتي. بس نخلينا قدامها علشان خاطر بتتحمر بسرعة، وفي نفس الوقت عشان ما تتحرقش مننا او لونها يغمق. احنا عايزينها تطلع اللون الذهبي الحلو اللي بيقرمش ده، او اللون الذهبي الاشقر كده. شايفين اهو اللون ده حلو جدا، والمرحلة دي كويسة جدا. كانت مقرمشة قوي من جو من بره قصدي، ومن بره كده مليانة قرمشة فظيعة، من جوه طرية، يعني لذيذة جدا. الأطفال حبوها جدا، وشكل غير الاعتيادي. عايزة بقى اتكلم عن الصوص ده. الصوص ده تحفة جدا. الناس اللي بتحب التوم، يعني بالنسبة لها لو ضاف الأكل مش هيبقى وحش يعني، أو طعم غريب بالنسبة لهم، هيحبوا الصوص ده جدا. طعمه حقيقي خطير قوي. ممكن كمان نستبدل السكر اللي احنا ضفناه بالعسل الأبيض، هيبقى لذيذ برضو. وصفة سهلة جدا ولذيذة جدا، وحاجة يعني غير الاعتيادية بالنسبة لأي أكل، لو أي حد حابب إن هو يجدد. يا رب يكون عجبكم الفيديو. ما تنسوش تشتركوا في القناة وتفعلوا جرس التنبيه، وتعملوا لايك لو عجبكم الفيديو. واشوفكم تاني على خير في فيديو جديد، وباي باي.